بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله كنفتتحوا هذا الدوري الخاص بالفئة الصغرى المنظم بمناسبة الذكرى الغالية، هي ذكرى وطنية، هي ذكرى تقديم عريضة المطالبة بالاستقلال. هي واحد مبادرة داروها مجموعة من الوطنيين المغاربة أيام الاستعمار الفرنسي سنة 1944. شنو واحد العريضة طالبوا بالاستقلال ديال المغرب عن الاستعمار الفرنسي، وكل سنه كيحتفل بها المغرب يوم 11 يناير، وحنا اليوم كنحتفلوا كذلك بتنظيم هذا الدوري اللي خاص الفئات اقل من 16 سنه. واولا كنشكروا الحضور على المشاركه ديالهم وسلبيه الدعوه من مختلف الانديه الحاضره، اضافه للنادي ديالنا المستضيف قلعه القدس، كاين نادي الكهرباء لوينه من الدار البيضاء، وكاين نادي النخبه من الرباط، وكاين نادي القصر الكبير ونادي سيدي سليمان. كنشكرهم جميعا على المشاركه. كنشكروا كذلك اولياء الامور والمرافقين اللي جاوا تكبدوا عنا مشقه السفر من اجل الحضور في الدوري هذا، وكنتمنوا ان شاء الله هذه المبادرات يستمروا من اجل تطوير مستوى التنافس عند الاطفال الفئات الصغرى، يعني الابطال والبطلات ديالنا، ومن اجل تطوير الحافز، من اجل تطوير ان شاء الله الحافز ديالهم، من اجل بذل المجهود المتواصل لتحقيق افضل النتائج. اذا اولا غادي نقدم لكم الاستاذ اللي كتعرفوه، هو الحكم الوطني جمال نصر الله، هو الحكم الرئيسي، كتسقوا ليه. إذا السي جمال غادي يقدم لكم القواعد ديال التحكيم اللي غادي يلتزموا بها في الدوري. تفضلوا السي. السلام عليكم. بالنسبه لقانون ديال التحكيم راه باين ان قانون ديال الاتحاد الدولي، انتم كلكم عارفين شنو كاين، غير دابا النقله غير قانونيه الى الواحد ما يخسرش، ولكن عنده عقوبه 2 دقائق. اللي دار نقله غير قانونيه عنده عقوبه 2 دقائق، ومره ثانيه كيخسر. حنا دابا درنا شويه تسهلنا معكم، راه مباشره خسرتوا. اذا المره الاولى 2 دقائق، المره الثانيه الواد كيخسر. و بالنسبه للبورطابل ماشي مشكل، فهمتي، حنا التحيط ماشي مشكل، ولكن اذا بقيت يكرر كيخسر. من الافضل ما يكونش، من الافضل ما يكونش البورطابل. مزيان. وصافي هادشي اللي كاين، ونتمنى يكون الروح الرياضيه بيناتكم، ما يكونش فهمتي، ما يكونش الصداع بيناتكم هادي، وهادشي اللي بغينا ان شاء الله يكون. بالنسبه لكسر التعادل غيكون اول حاجه النتيجه الثنائيه هي الاولى ضروري، فهمتي، عاد والثانيه تكون بوشولز، سيستم بوشولز، هذا هو اللي كاين. صافي. إذا كنعاود نجدد الترحاب ديال نادي قلعة القدس للشكر جميع اللاعبين واولياء الامور والمرافقين في الدوري. كنتمناو ان شاء الله يدوز في روح رياضيه وتكون المنافسه ان شاء الله قويه، وكنتمناو للجميع التوفيق والنجاح. شكرا لكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. خالد بن طالب، عضو في مكتب نادي قلعة القدس لسترونج. اليوم كان دوري بمناسبة الذكرى الغالية على كل المغاربة بمناسبة 11 يناير، مناسبة وثيقة المطالبة بالاستقلال، وهي ذكرى غالية. وهذه المبادرة ديال اليوم كانت مبادرة حسنة من جمعية نادي قلعة القدس، وخصوصا انها كانت تستهدف الفئات الصغرى. وكما لاحظتوا فكانت هناك مشاركه ديال عده انديه من جميع التراب الوطني، وكان حضور واجن ديال الاطفال اللي هما ابطال ديال المستقبل. وهذا المدينه ما نكون الا تكون عندنا الاستحسان ديالها، بحيث ان التطوير ديال اي رياضه كيبدا من الفئات الصغرى، وهذه بادره حسنه. وان شاء الله هاد الابطال هذو نشوفوهم في المحافل الدوليه لتمثيل العالم الوطني المغربي في المحافل الدوليه ان شاء الله. الحمد لله شاركنا ب10 ديال المشاركين من النادي ديالنا، نادي الكهرباء، وحققنا نتائج طيبه. تنظن اننا خدينا واحد 2 كيسان هكاك. هو اللي نقدر نقول على المستوى التنظيمي كان جد عالي. احنا تنشكركم بزاف على وجبه الغداء اللي وفرتوا للتلامذ، وعلى الظروف الجيده للبطوله من حيث عدد الرقاع والساعات وكل شيء. وان شاء الله المره الجايه التورنوا غادي تكون عندنا حنا في الكلوب ديالنا، وغادي غنكملوا في هذه المبادره اللي درتوا، اللي خليتوا واحد الفضاء فين الدراري تيمارسوا الهوايه ديالهم وتيطبقوا دوك الدروس النظريه اللي تنديروا لهم في الكلوب. وشكرا على. انا سميتي مهدي الجمالي، ومن نادي النخبه لشطرنج بمدينه الرباط. الحمد لله حنا جينا هنا لهذا التورنوا هذا وحققنا نتيجه مزيانه. كانوا مباراة صعاب مع لي زادفيرسير صعاب تا هما قاصحين، ما كانتش سهله. الحمد لله حققنا نتيجه هي هذيك مزيان. تنشكروا هذا الجمعيه لتنظيم هذا الدوري اللي جاو منه، اللي كان في المستوى، وجاو اللاعبين من جميع انحاء المغرب. الحمد لله قاتلت باش نجمع الحمد لله 4 نقاط. كانت هذا الدوري شويه صعيب بزاف حيت كانوا لاعبين اقوياء. انا فرحان بحيث انا متواجد في هذا الدوري اللي هو في المستوى. كانت المنافسه، كانوا الدراري تاهما عندهم تصنيف وطني وتا عالمي. وبغيت نشكر هذه الجمعيه اللي هي جمعيه القدس للشطرنج اللي نظمت لنا هذا الدوري بالمناسبه ديال عيد الاستقلال، وكنشكر هذه الجمعيه. شكرا. المساهمين في هذا الدوري بمناسبه عيد الاستقلال، وتشكر جميع الابطال اللي شاركوا في هذا الشيء وساهموا في هذه التظاهره. والحمد لله جمعت نقاط مزيانين، وشكرا على جميع الابطال. بمناسبة تقديم وثيقة عيد الاستقلال، قلعة القدس نظمت دورة وعجبني الحال بزاف، وشكرا. وانا فرحانه بزاف حيت شاركت في هذه المباراه، كانوا ابطال عديدين. جاتني المباراه صعيبه شي شويه، لكن كاينه قوه التنافس ما بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. على بركه الله مجددا كنختتموا هذا الدوري اللي داز في اجواء رياضيه الحمد لله بواحد الروح اخويه. كان الحمد لله كما قلنا حضور ديال عدد من اللاعبين واللاعبات المرافقين ديالهم واولياء الامور ديالهم من عدد من المدن المغربيه. كنوهوا بالناس اللي جاوا من سيدي سليمان والقصر الكبير والرباط والنادي ديال لوينا ديال الكهرباء اللي جاوا شرفونا في هذا الدوري. هذه بالنسبه لنا الحمد لله ذكرى وطنيه غاليه كنحتفلوا بها، في نفس الوقت عباره عن منافسه رياضيه فيها الجانب ديال التشويق وفيها الجانب ديال الحافز اللي كيشكل بالنسبه لنا مصدر ديال الاستمراريه من اجل تكوين ابطال المستقبل ان شاء الله في هذه الرياضه النبيله. اذا كانت المنافسه عباره عن دوري واحد وكانوا فيه مجموعه من الفئات. اذا خصصنا جائزه الاول في كل فئه الذكور والاناث، وخصصنا جائزه للحاصل على الرتبه الاولى في الترتيب العام. اذا غادي نبداو بفئه الاناث.
جميع الحاضرين من لاعبين ولاعبات ومرافقين اولياء الجمعيات على تلبيه الدعوه نعم تلبيه الدعوه ديالهم. نتمنى ان شاء الله يكون هذا نشاط اشعاعي فيه ذكريات جميله نروح فيها منافسه رياضيه قويه.